السلام عليكم. اليوم اشترينا شوية سمان فر. بدي أضعهم عندي بخم الحمام. طبعا السمان فوائده عظيمة في خم الحمام. بنظف، بوكل الحشرات، بوكل بقايا العلف اللي تقع من الحمام. فالسمان رائع جدا ولا غنى عنه عند أي مربي قديم في خم الحمام، وهاي معلومة لا يعرفها الكثير. اثنين، الأنثى اللي بتبيض واضحة أمامكم في الصورة، مخرجها وأنتم بكرامة باين عليه خروج البيض. وإذا وضعت إصبعين في موقع المخرج بدخل. اللهم صل على سيدنا محمد. ثلاثة، معلومة مهمة جدا جدا جدا: السمان أو أي طائر تجيبه جديد لازم تعزله لمدة 3 أيام في قفص خارج مكان التربية لوحده، حتى يبين عنا إذا في أمراض وما ينقل العدوى عنا للقطيع. أربعة، كيف بدك تميز الذكر من الأنثى؟ الذكر زي ما انتم شايفين أمامكم بتكون منطقة بارزة خلف المخرج، هاي هي المنطقة. إذا ضغطت عليها بإصبعك بخرج سائل، وهو هذا السائل المنوي ما يدل على أنه ذكر. بيضة السمان جدا مفيد للأطفال، مفيد للطفل الذي يعاني من لعثمة في الكلام، ومقوي ومنشط عام للأطفال وعالي البروتين، وله فوائد عظيمة جدا. ومقوي جنسي للرجال، لحم السمان وبيض السمان. السمان سبحان من خلقه، طائر رائع جدا، يحب الرمل زي ما انتم شايفين. وضعت له طبق رمل يلعب فيه ويأكل منه. حياكم الله وأهلا وسهلا.